اليوم جينا لهذا المكان الرهيب من النهر، والاجواء ما شاء الله حيل حلوة اليوم. منور كابتن مصطفى، راح يدعمنا. هذا المكان اتوقع يكثر بيه السمك. شلون حلو. عصر اغنيتنا اليوم بهذا المكان. والله شلون مكان حلو. هاي حمودي، كويجي لا تتعب روحك. هاك حمودي. كابتن ودي له تايجر. هاي كابتن تيه. هاك علاوي كيكة. اي والله عاشوا. خلاص صير بنصكم حتى نسوي لقطة حلوة. بنصكم اطلع قبل هيك بالتصوير. يلا. يا حماس. ارد اخذ بثارك انا، مو على مشي علاوي. بس مع اللقطة يا ولد مال الموبايل، هاي التصوير هذا مال الموبايل. خل اصورك يا خل اصورك، ايش بيك؟ قال خل اصورك اقتنع. جريدي وقعني، قلت له خل اصورك الاجواء حلوة. راح حلاوي. هذا المي داير كله، هاي السورات يسموها، تفر الواحد وتقلبه، لان المي جاي منه ومي جاي منه. فشو تسوي بهيج حاله؟ المجداف لازم يظل بالمي يتجدف حتى ما يقلبك. با شلون يميل؟ هسه عاد شو نسوي؟ نقطع التصوير ونسبح. سباحة حلوة، رياضة شوية.